محلاها الروب نتاعك يا ورد. حلي يمك. الالوان نتاعها ياسر محلاها. لون واحد جا حفناوي فيها. اللون واحد اما يهبل وياسر متناسق مع بعضه. وحتى ال coupe نتاعها محلاها، تحسك الثربلات طلقت نساك الدواره هذيك في كرشه العلوش. انا لابسه دواره يا حفناويه؟ لا حاشاك، انا بالعكس نموت على الدواوين. تموت عليها ما تنساش. نموت على عصبان. يا عصبان. بالله ورده لحم. خي توا اختي تفدليك. خي بالرسمي كنت باش تاخذي عباس هذاك على خاطر اميره؟ هو انا اميره نحبها ياسر وانت تعرف، اما كي تجي تشوف على خاطرك انت. على خاطرني ليه؟ على خاطرني ليه نحب اميره؟ بعد تحبي البقر؟ نموت على البقر. من محبتي ليهم هاني ندور معاهم في الجنينة. وين تري فيه البقر؟ هيا حفناوي. فهمتها؟ تقصدي ايه؟ إذا تحشمنيش. انت ايه اللي حشمتيني دي؟ بقرة وبعدو، بقرة وبعدو، بقرة وبعدو، بقرة وبعدو، اللي وعدني حيوفي بوعده، اللي وعدني حيوفي بوعده، كلها بقرة، كلها بقرة، كلها بقرة، بس ايه وبعده. شوف ولا سلع ولا قطعة. الولاد هذوك من قبيلة هما مركزين معانا. الولاد هذوما يخزروا لك؟ هاتوا نحكي معاهم لحظة برك. فك علينا مشاكل تروحوا خير. لا مشاكل لا حد شيء، خلينا نحكي معاهم رجالة في بعضنا. ايه فك علينا يا اخي. هيا عاد. رجال تحكي نسوي تسكت. طلعين. والله عايش. بلاك الردوات شوية باك تشوفوا فيا انا والمراة. يا اختك اما مراة وما بلا قطوس معاك يا خويا. رعبت. ما عادش حشمه في البلاد، ما عادش جاره، ما عندكمش اخوات، ما عندكمش نساوين، هكاك هكاك تتبولدوا على بنوة الناس. عنا ما هذه خويا والمرة كان. بالله العظيم ما يجي واحد تو يقطعك. اسمر سيب ايش يا مريض؟ وش بيك انت؟ يدك هذي نكسرها لك، يدك هذي نكسرها لك، نكسرها لك، نكسرها لك، نكسرها لك. انت اليوم باش نقطعك. هربتي! اقعد غادي. من هون قطوس تو؟ قول ميو. بقرة وبعدو، بقرة وبعدو، بقرة وبعدو، بقرة وعدني حيو. احنا pratiquement ما بدلنا شيء، راهو ال plan de face عملنا فيه حكاية البرغولا باش نشبوا الامور شوي. برغولا برا عاد برغولا، ماني فاهم فيه انا ولا لاني فاهم شيء، انا نشوفها برغولا. وهاو ال plan d'assainissement بعثوه لنا زاد. برجولية سلاح نحكي لك حكاية، أنا ريت هذا الكل ماني فاهم من أمه شيء، هكاك خوالو بوك مات لبست costume وجيت في بلاصته، وحل بابا شوانة تخليني هكاك، لا بريغو لا واحد يرحم والديك أنت عاونتي بصراحة، هو عاوني بصراحة، يرحم والديك. ما بيناتناش وخيان. يا سي توفيق بعد إذنك عندنا اجتماع مهم الفوق. خلي يشرب قهوته ساعة سي توفيق، يحل عويناته المعلم وبعد تو يطلع مش هاربين الاجتماعات. يا سي سلاح بربي هذه المصطلحات بتاع سي توفيق والمعلم مصطلحاتي أنا الوحيد اللي نغزل عارفي البنين لحني. هاي صليوا على النبي خلينا نشرب قهوتي نكملوا نخدموا سلاح. بربي لحظة يا سي توفيق. يا ريت أفهم نقول له نشرب قهوتي هات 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 مرجني يا خويا بالخدمة، هبطت عليه الخدمة، كركار راه يكذب راه كذب كبير راه هذا يخدم لا شيء راه مركي في نهاره هكاك مانيش عارفك انت. والله ضغط كبير يا سي الضغط، شوك الضغط تضرب في الشهيري وقاعد في الدار، شد ها ها خويا صححنا لك بر بر ربي يبقيك يا بر خويا سيبنا ربي يبقيك. ريت العوج نعاني فيه سلاح برا عاد التليفونات والله مرة الرويالي هالقاهر. حفناوي شنو؟ الو؟ حفناوي شبيك لاباس؟ شنيا؟ أميرة حبلة؟ باهي خويا أنا جايين باهي. اميره مرتي. مالا اميره شكون؟ مبروك صاحبي، ولا طلبني حفناوي يخلي اميره حفلة. باش تزاد لي صغير اخر؟ باش تزاد لك باكل بن. مبروك صاحبي مبروك. باش تزيد تولي خال؟ باش نولي خال يا خالي يا خلخولي. والله يا خويا شبيه ما خطلكش، ما في باليش بيك. تلقاها surprise، تعمل لك في surprise. فازات نساك ال surprise وفازات. مبروك صاحبي مبروك، والله نحبك يا خويا، صدقني يا سلاح. يا كي جا التليفون عبارة جاني ليا. عبارة نمشي oui، عبارة نمشي. الحمد لله والله الحمد لله. يلا يلا نشرب قهوتي. لا تينو قهوة نتاعك توا وقت القهوة تاعي نمشي. خلينا نشرب قهوتي يا ودي، سيب عليك من القهوة تو نشرب قهوة اخرى ما يخالف. هاي سكبت هاي هاي في الباهي. شفت الوليد هذايا عرقوبه باهي يا ودي، القهوة في الخير. هيا برا برا يلا يا خالي. والله فرحت والله فرحت.